دخلت ماما معناتها وقصيت على الفيديو. اما donc نحب نقول معناتها نحب نعلق على اغنية الشاب فيناني جيتك بحر قلبي عامر. معناتها donc تو هو c'est الشاب الفيناني هذا معناتها تو هو البحر شي يهمو فيك، شي يهمو فيك. تو هو البحر تجيه ما تجيهوش، قلبك عامر، قلبك فارغ، اموره هذيك يسالك. والبحر والله الله غريبة. تو انت البحر تمشي تشكي لك وتقول له قلبي عامر معناتها وحكاية تحكي، راه معناتها باش يسمعك، باش يصرف لك دعوة، باش معناتها يجاوبك، راه ما يجاوبكش. البحر راهو كائن سائل معناتها راه ما يجاوبش. البحر مش انسان. معناتها كنت تمشي معناتها لصاحبك معناتها ولا واحد مع قريبك تحكي له الحكاية يفهمك معناتها، ولا حتى قريبك في الدنيا ديرة ما يسمعك، تسمع كان روحك. donc الغنية هذيك متاع جيتك بحر افسخها خير ليك. وراي وزارة المسلسلات التركية شكت بيك خاطرك عملت أغنية جيتك بحر قلبي عمر على حياة مراد وبعض الممثلين.